كوكو مي شيري، مرحبا بكم على شان يوتيوب نتاعي. اليوم باش نحكيو على لي فلوكون دافوان وباش نعملو حاجات سهله على الاخر تتعمل فيسع فيسع. نعرف اللي برشا ناس عندهم مشكله مع الشوفان وما يعرفوش كيفاش ياكلوه، دونك باش نوريكم حاجه سهله على الاخر وسورتو نجمو نعملوها حتى للسحور، يعني نحضروها من الليل بور لو لوندومان يعني. دونك قبل ما نتعداو لي زيتاب نتاع الغوسيت نتاع اليوم، نحب نقولكم ما تنساوش تطلعوا عليا على انستغرام، عندي برشا حاجات غاديكا جو مي دي روسيت هكا، وليت نحط لكم هكا لي روسيت لايف في الانستا ستوري، هكا اسهل زاده حتى ليا انا باش فيسع نعمل لكم حاجه. دونك الغوسيت نتاع اليوم نقولكم بريفيليجي لي فلوكون دافوان بلوتو كو لو سون دافوان. دونك هذاك اللي تشوفوا فيه في الفيديو، راهو لافوان عندها برشا منافع، راهي معناتها ابار لا ديجيستيون، ونعرف برشا ناس يحبوها، يحبوا يستعملوها على خاطر بور بيردر دو بوا، راهي فيها برشا دي بروتيين، فيها برشا حاجات باهيه على الاخر، الادا ديمينيوي لو كوليسترول وحاجات هكا معناها. اليوم باش نستعملوا في الغوسيت نتاع اليوم دي فروي. دونك نحب نقولكم اذا كان باش تستعملوا دي فروي كيما الفريز باغ اكزومبل هكا بلاش قشره، ماذا بيكم تاخذوهم بيو اورغانيك، يعني ما فيهمش دي بيستيسيد، على خاطر راهم هذوكم يشربوا فيسع لي بيستيسيد. باغ كونطخ اذا كان باش تستعملوا دي بنان ولا حاجات فيهم قشره هكا، انا فادير بركه ميسالش، يعني حتى كان ما همش بيو، خاطر نعرف البيو غالي برشا معناها هاكا باقي فيه الهواء. دونك اول وحده باش نستعملوا فيها دونك دي فلوكون دافوان، باش نستعملوا دي فريز قصيتهم جيدين، باش نستعملوا عنب. دونك انا استعملت العنب هذا، مي بيان سور نجم تستعملوا اي نوع نتاع عنب اللي تحبوه، قصوه زاده سور 2 ولا حتى سور 4. باش نستعملوا العسل اللي هو باش يحللنا الغوسيت نتاع اليوم، دونك لا كانيل اي دو لي داموند، حليب اللوز. راهو الحليب البقري ما نشربوش انا، مي بون تنجمو تبدلوه بالحليب البقري. اول حاجه ناخذوا دبوزه بلار وفيها خطا، يعني لازم يكون عندكم خطا، هذا اللي باش نعملوها احنا من بالنهار بالمسبق، يعني نعبيو شطر الدبوزه حتى اكثر انتوما وشنو تحبوا يعني. وننصحكم حطوا الحليب لين تغموه كومبليتمون لي فلوكون دافوان، خاطر هما راهم يشربوا الحليب، يشربوا لي ليكيد. هو يقول لك تاكل لي فلوكون دافوان اشرب برشا ماء معاه، على خاطر الى ابسورب لي ليكيد اللي في البدن الكل. دونك من بعد انا فوحت بالكانيل، راهو سي اون اوبسيون الكانيل، مي راهي بنينه، راهي تعطي مطعم باهي، والعسل بيان سور باش تحلي لنا معناتها لي فلوكون دافوان تاعنا. هذه راهي حاجه انا نعملها، الاكثريه نعملها الراجل بيسك هو يقوم بكري، يقوم قبل الناس الكل باش يمشي للخدمه. دونك هذه حاجه كي نو برون ميم با 2 مينوت، تحط فيها لي زانغريديون اللي حشك بهم الكل، تسكرهم وتحطهم في الفريجيدير في الليل. من غدوه الصباح الفلوكون دافوان يكون تنفخ ولا طري، يعني العباد اللي ديما عندهم مشكله باش يحطوا، فما عباد يحطوه في الياغورت وياكلوه بعد يتقلقوا، راهو ايلي با ديجيست جو كخوا كم سا، ما نعرفش ان توكا الطريقه هذيا جربوها. باش نعطيكم برشا انواع معناتها ديفيرونت بروبوزيسيون، وتنجموا زاده في عود تعملوه ريتم الفوق. انا قصيت الغله معناتها تروف نجموا الغله تعملوها جو. دونك دون سو كالا اش تعملوا لي فلوكون دافوان والحليب وتسكروا عليه، والجو معناتها دو فريز ولا اللي هو اللي باش تعملوه اعملوه وحده الصباح، جوست صبوه فوق معناتها ما تخلطوش من لافاي. ولا هوني زدت شويه عسل على خاطر هو يحبوا حلو، وباش نسكروه ونخليوه في الفريجيدير وناكلوه من غدوه.
توا لا فيرسيون هذيا هكا ظاهره الفيرسيون نتاعي انا هذيا فيرسيون اللي نحبها انا. دونك فيها دقله، فيها لوز، وفيها الحاجات اللي هما ديما لا باز معناتها اللي هما الشوفان، حليب والعسل. حليب كما قلت لكم تنجموا تعملوا حليب داموند، حليب دو كوكو، اي نوع نتاع حليب نتوما حرار، ولا تحطوا ماء، اي حاجه لازمها تبل الشوفان نتاعنا. هذه ما فيرسيون نتاع السحور ان فيت. بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل كيفين نتاع تقوم عين محلوله وعين مسكره باش تتسحر، ودايوغ ما قلت لكمش راهو الشوفان وسورتو بالطريقه هذه راهو معناتها يسقم كما نقولوا احنا، معناتها تاكلوا هذايا في البيتي ديجوني تقعد نهار كامل حتى للفطور ولا حتى للعشيه شبعان معناتها. سا ايفيت لو غرينيوتال هكاك تولي تاخذ هذا كوم بيتي ديج من بعد تفطر ومن بعد تتعشى. دونك حتى بالنسبه للعباد اللي يحبوا ينظموا رواحهم هذا هايل على الاخر. وكما قلت لكم بالنسبه للسحور لا يزي ساهل، لا يزي تعملوا في الليل وما تكسرش راسك، يعني تحطوا في الفريجيدير تقوم صباح عين مسكره عين محلوله تاكل معناها فريمون طير على الاخر. ما تنساوش تشربوا برشا ماء معاه كما قلت لكم راهو الى ابسورب لو. دونك كي باش تعملوه في رمضان ديما تشربوا برشا ماء بعد شق الفطر. فوالا اي اون فا ميتر ريفريجيراتور. دونك العسل هاكو شفتوه، هذاك علاش ما حطيتش برشا عسل دونك فما شكون هزو ما سينون تحطوا عسل. هي ديجا الدقله معناتها حلوه من عند ربي. توا لا فيرسيون هذيا بلوتو لا فيرسيون تروبيك، لا فيرسيون اللي يحبها راجلي من معناتها حاجات نتاع بلادو. دوك هوني عندنا مانغ، عندنا كيوي، عندنا بنان، وهوني استعملتش حليب لوز مي استعملت حليب نتاع كوكو. دونك كيف دونك ديما لا باز دي فلوكون دافوان دو لي اي دو ميل، ومن بعد تحطوا لي فروي اللي تحب عليه. تو انا كي وريتكم مانجا ووريتكم كيوي مش معناتها لازمكم تحطوا مانجا وكيوي، مي معناها حبيت نوريكم راهو يجيب الانواع الكل نتاع الغله انتوما والبلاصه اللي تسكنوا فيها. يعني انا المانجا هذيك نو كوت ميم با 1 دولار، الكيوي يمكن 6 ولا 7 كعبات ما يطلعوليش 2 دولار، والبنان الكيلو يمكن 90 سنت ولا 60 سنت حاجه هكاك. يعني مش خاطر شفتوا الكيوي يلزم تحط كيوي معناتها. حبيت نوريكم اللي انتوما والبلاد اللي انتوما فيها تلقاو، انتوما السيزون اللي انتوما فيها تلقاو الحاجه اللي تساعدكم. حاجات حطوا حاجات معناتها فيهم مبلولين معناها مش حاجات شايحين سكو جو فيدير، خاطر من بعد كي باش تحطوهم كل مع بعضهم خلي حاجه تبل لافوان على خاطر كيما قلت لكم راهو يشرب لي ليكيد الكل. حبيت نقول لكم زيد نسيت باش نقول لكم البنان عملوا له عصره قارص باش ما يكحلش. سينو حطوه هو من اللوطه باش هو حتى كي يكحل شويه معناتها ماهوش صار له حتى شيء من المنظر واحد ديما ماذا بيا ياكل حاجه مزيانه. دونك تنجموا تحطوه هو من اللوطه بحذا الحليب. اي فوالا دونك توا كملت هديه الكومبوزيسيون الهديه ونحطوها كالعاده في الريفريجيراتور اي ا ديغوستي لو لوندمان. توا باش نتعداو لا فيرسيون اللي بالجو ولا بالسموثي. دونك كيف باش نستعملوا دي فروي. دونك هوني عندي دي فريز، دي بنان، حليب نوات كوكو وعسل، هذوما اللي باش نعمل بيهم السموثي نتاعي. وهوني هاكم ريتو عندي شوفان حضرته بالمسبق، دونك هذاك حاضر من لافي حطيت فيه الحليب. غزر كيفاش تنفخوا، تمام كيفاش تنفخوا، غزر لها كيفاش اليد هذيك جايه باش تسرق لي العسل، تموت على العسل راهي. فوالا هنا باش نعملوا السموثي نتاعنا. دونك بلندر ميكسور اللي هو حسيت وين مستنسين ترحيو السموثي نتاعكم. تخلطوا لي فروي اللي تحبوا عليهم بيان سور، شويه عسل. انا نحط العسل خاطر جو فو با ميتر دو سكر معناها، مي بيان سور نتوما حرار تحطوا الحاجه اللي تحبوا عليها. هو البنان زاد حلو، نجموا اذا كانكم ما تاكلوش برشا حلو تستغنيوا على العسل. هنايا باش نعمل دونك لا كومبوزيسيون تاعي. دونك حطيت هنايا من اللوطه الشوفان اللي ديجا تعديت عليه ليله كامله هو في الفريجيدير، وصبيت عليه السموثي نتاعي. اي فوالا هدايا سي ان بوتي ديجوني فيه شروط الكل.
بيان سور واحد يبدل شويه من القهوه ومن الحاجات هذوك. فلا لا فيديو نتاع اليوم مفيد، ان شاء الله تكون عجبتكم لا روسيت. ما تنساوش دو فوز ابوني كنكم فو نيت با ابوني، اعملوا طلع على لو ريست دي فيديو، ان شاء الله نشوفكم الجمعه الجايه.